Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو un gâteau au chocolat. C'est un gâteau au chocolat يجي fourré بلا موس au chocolat يجي très bon. Je sais بلي حيعجبكم. Alors هنا عندنا biscuit au chocolat. Voilà, هنا درت deux biscuits au chocolat. هنا le biscuit au chocolat نحط لكم لو لين تاع لو biscuit خدمناه ديجا اون فيديو باش ما تجيناش لا فيديو طويله. Alors هنايا حنستعمل هاد لو مول. حندير لو مونتاج في المول هذا. Alors هنا نقطع 4 بياس. شوفوا معايا. Voilà. ودائما نحكم المقص نقطع بالبابي كليسون. ولفتوا معايا هاد ليطابا. فوالا هاد لي شوت لي قعدوا لي نديرو بهم لا ديكوراسيون. نديرو دي بول دو شوكولا، نطم كاع لي شوت تاوعي نوزنهم ونزيد لهم لا موتي تاع لا غاناش شوكولا. غاناش شوكولا نديرو طون بور طون. تحبوا ديروا شوكولا اولي ولا شوكولا نوار كيما تحبوها. طموها تولي اون بات، ديروها فريجيدير تشدروها بيان ومن بعد ديروا دي بول تاعكم. فوالا دوك نكمل 4 بسكويه. الوغ هنا نبداو في المونتاج. الوغ شوفوا هنايا كيفاش خدمت هاد لو شوكولا. شوفوا نحكم هاد لي فوي ترونسبارونت. عندي دو فويا باش تجيني على حساب لو مول ديالي. المول تاعي شويه كبيره. فوالا نحطهم بيان سور ديروا فوق البلاطو باش تقدروا ترفدوا لا في تاعكم. هنا لا في ترونسبارون نديرها على حساب لو مول اللي حندير فيه لو مونتاج. نجي سوا هنا عندي 200 غرام تاع شوكولا نوار دوتا او باماري. نزيد لها 30 غرام تاع الزيت. انا الزيت علاش نديروها في شوكولا باش كي تقطعوا لو غاتو تاعكم الشوكولا ما يتكسر لكمش. كي ديروا 100 غرام ديال شوكولا ديروا 15 غرام تاع الزيت. فوالا ونخلط بيان. نخليها شويه توليتيات ومن طون تتقاد شويه باش كي نحطها فوق لافي ترونسبارونت ما تمشيليش بزاف. هنا الشوكولا تاعي لازم تبرد شويه باش تتقالى. فوالا دوك نفد الشوكولا تاعي نحطها فوق لافي ترونسبارونت. نديرها حسب المولة. نشوف هنايا فوالا جات على حسب لو مول ديالي. شوفوا لاكوش تاعكم ديروها خشينه ما ديروهاش رقيقه باش ما تكسر لكمش. دوك هنا نخبط البلاطو تاعي فوالا باش تجي اونيفورم. دوك هكذا لو بلاطو تاعي نحطو في فريجيدير. شوفوا ولا كنتو في الايامات باردين خلوها طومبيراتور امبيون تشد روحها، ولا كنتو في الايامات سخونين دو بريفيرونس ديروها فريجيدير هي كالكو سكوند تشد روحها. فوالا دوك انا نديرها فريجيدير نخليها كالكو سكوند لو طون يتشد روحها شوكولا ونبداو نديرو لو مونتاج. فوالا دوك لو شوكولا تاعنا شوفوا ترفدوها بلا في ترونسبارونت. نحطها ديريكتومون فوق لو كارطون. وهنايا عندي لا موس اللي حنفوغي بها لو غاتو.
وعندي لا غاناش او شوكولا. الوغ شوفوا كيفاش خدمت لا موس او شوكولا ولا غاناش او شوكولا. فوالا هنايا بور لا موس او شوكولا، هنا في الريسيبيون عندي 6 جون دوف، هنا عندي شوكولا نوار، استعملت هذه درت 250 غرام تاع شوكولا نوار، وهنا عندي السكر وعندي الماء. هنا نوجد لو سيرو كوي ا 117، عندي 60 غرام تاع السكر والماء عندي 40 مليلتر تاع الماء. وبيان سور هنا لا كريم فريش طلعتها بالبيتران درت 300 غرام، استعملت هذه. هاد لا كريم فريش ني با سكري، هذه نستعملها بوكو بلوس في لي غاتو تاوعي باش ندير ليكيليبر تاع السكر. الوغ هنايا نوجدو لو سيرو كوي ا 117 كيما قلت لكم، وهنا لو شوكولا نوار نعاود نرضعو با ماري. هنا نحكم كاسرونه نحط 40 مليلتر تاع الماء ونزيد لها 60 غرام تاع لو سكر. فوالا دوك هنا نوجدو لو سيرو كوي ا 117. شوفوا نحط لكم في صندوق الوصف لو لين تاع لو سيرو كوي ا 117 كيفاش تحصلنا عليها. الوغ هنايا نحطو ديريكتومون فوق النار، النار ما تكونش قويه. الوغ لو طون اللي يوجد لي لو سيرو كوي ا 117 هنا لي 6 جون دوف نضربهم شويه بالباتور. فوالا شوفوا هنايا لي 6 جون دوف تاوعي طلعتهم بيان بالباتور حتى دوبلاو الفوليوم. لي جون تاعنا تكلاساوا. الوغ هنايا لو سيرو تاعي كوي ا 117 راه واجد، هنبدا نحطو اون فيلي ونقعد نضرب بالباتور. فوالا دوك هنا لاباري تاعي نقعد نضرب بالباتور تولي شويه تياده. فوالا شفتو كيفاش تولي لا تكستور تاعها. دوك هنايا نحط 250 غرام تاع شوكولا نوار اللي ذوبناها وبا ماريا. فوالا كي نشوف لو شوكولا تاعنا تخلطت بيان مع لاباري ديالي. هنا نبداو نحطو لا كريم فريش اللي قلنا 300 غرام. الوغ مع الاول نحط هنا نخلط نورمال. فوالا ودوكا ندير لو كونترير. فوالا وهنا نخلط من تحت للفوق.
فوالا هذه هي لا موس شوكولا اللي حنفوغي بها لو غاتو تاعنا. شوفوا ناكد لكم هاد لا موس شوكولا بزاف بنينه. الوغ هنا لا موس شوكولا ديالي دوك نحطها في لابوش هادوي ونديرها فريجيدير ماشي كونجيلاتور، نحطها فريجيدير نورمال باش لا موس تاعي تشطرها بيان كي نفوغي بها لو غاتو تاعي. فوالا هنايا باش نديرو غاناش شوكولا نوار. الوغ هنايا عندي شوكولا نوار، عندي 150 غرام دو شوكولا نوار دوبتها او بان ماري، وهنا في الكاسرونه عندي لا كريم فريش ليكيد درت 150 غرام طون بور طون استعملت هاديه، وهنا عندي 10 غرام تاع لا مارغرين. الوغ شوفوا معايا دوك هنايا نحط الكاسرونه تاعي فوق النار، لا كريم فريش تاعي لازم نسخنها. فوالا شوفوا هنا لا كريم فريش لازم تسخن لكم مليحه، خلوها دير غليه. الوغ نحطها سور لو شوكولا اللي قلنا 150 غرام، نحطها اون 3 فوا. فوالا نكمل كاع لا كريم فريش تاعي ونحط لي 10 غرام تاع لا مارغرين ونخلط بيان تولي عندي اون غاناش او شوكولا. فوالا شوف لا مارغرين تاعي دابت لي ولا غاناش او شوكولا سي بون راهي واجده. دوك هكذا نديرها في لابوش هادوي ونخليها في طومبيراتور امبيونط باش لا غاناش تاعي تشد روحها. فوالا دوك هنايا نحكم لي مول ديالي ونقطع. فوالا نزير بيان. فوالا دوك هكذا نبدا لا بروميير دي شوز نحط لا موس شوكولا ندير اون فين كوشه. شوفوا لا موس شوكولا كي ديروها فريجيدير تشد روحها شويه. شوفوا توجور لي كريم تاعكم كي تبداو تعمروا في كوتيه. نسحق غير فين كوش بركه. الوغ انا المول تاعي كي يكون مضيق نستعمل لا كويير كافيه. الوغ نبدا نحط لو بروميي بسكوي نحي البابي كويسون. فوالا هنا عندي لو سيرو ا 30. سيرو ا 30 درنا بليزيور فوا. ديري كيلا السكر 2 كيلات ما كي يبدا يغلي حسبيلو 10 دقائق طفي عليه كي يبرد ديريلو لا فاني. فوالا ندير لو سيرو ديالي. هنا نحط لا موس. هاد لا موس الشوكولا اللي عطيتها لكم اني با ترو سكري وتجي خفيفه وبنينه. فوالا هنا ندير دوزيام بسكوي نحي البابي كويسون. ندير هنا لو سيرو. فوالا وهنا نحط لا غاناش الشوكولا. بسم الله.
فوالا نمشيها بيان. فوالا ودوك هنا نحط 3 بسكوي. فوالا ونحط لاموس ديالي. فوالا نيطالي ميم نيفو. فوالا ونحط لو ديرني بسكوي. نديرو لو سيرو باش نحطوه، بصح ما نديروش بزاف باسكو ديروا في بالكم هذا هو السيبور تاع لو غاتو تاعنا. فوالا لو غاتو تاعنا رانا كملناه. دوك هكذا نحكم ان كارطون نديرو على حساب لو مول ديالي. بيان سور نقصلوه باش يجي سوا نقصلو 1 سنتيمتر. وقفتوا معايا هذا السيستم باش كي نقلب لو غاتو تاعي نشد في لو كارطون ما نشدش في البسكوي. فوالا دوك لو غاتو تاعي نحطو في كونجيلاتور نخليه 4 سوايع يشد بيان روحو لو غاتو، ومن بعد نديموليو لو غاتو تاعنا. الوغ هنايا شوفوا واش ندير، نحكم الموس نسخنو بشانيمو ونقطع الشوكولا ديالي، ومن بعد نقلب لو مول ديالي، والمول تاعي نخرجو من تحت ما نخرجوش من الفوق. ان شاء الله تشوفوا معايا هاد ليطاب.